سلام خوتي، ان شاء الله تكونوا كامل ملاح. اليوم حنبداو في الشابتر الثاني الميكانيك راسيونال اللي هو ستاتيك، اللي راح نتعرفوا فيه على زيكواسيون ديكيليبر ستاتيك اون سيستيم 2 دي. من بعد نديرو ديفيرون تيب دو كونتاكت سيستيم 2 دي، وفي الاخير راح نكملوا حساب ان اكزرسيس سامبل. على بركه الله نبداو. الحاجه الاولى راح نبداو بها هي لي زيكواسيون ديكيليبر ستاتيك اون سيستيم 2 دي. هنا عندنا 3 دي زيكواسيون. عندنا لا سوم دي فورس اكس est égale à 0. La somme des forces y est égale à 0, ou la somme des moments des forces par rapport au point est égale à 0. Donc, on a la deuxième, il y a différents types de contacts système 2D. Différents types de contacts système 2D. اللي راح نلقاو فيه شيما ريال، شيما ايكيفالونت، والنومبر دي زانكوني. هو جينيرالمون في التمرين راح يمدلك شيما ريال، انت واش راح ديرها ترجعها في الشيما ايكيفالونت المكافئه لها. بعد ما ترجعها في الشيما ايكيفالونت راح تخرج لي نومبر دي زانكوني ان ار سا ديبون. الشيما ريال يمدلك ان بار ا بي تكون محطوطه على سيرفاس ليس. الشيما ايكيفالونت تاعها راح تعزل لا بار تاعك ا بي، يعني راح تقلف لك ان سول رياكسيون انكونو ان. كي مدلك لا بار ا بي تكون انكليني ومربوطه ان كابل او بوان ا. ثانيك راح تعزل لا بار تاعك ا بي. بعد ما تعزلها ما تنساش ثانيك تقطع الخيط هذا، دير له قطعه هنايا، يعني راح يخلف لك اون فورس نسموها تي. شيما ايكيفالونت كيما قلت لكم دوكا تخلف لك هنايا اون فورس نسموها تي، وهذه البارتي اللي منا نحوها كامل، يعني حتولي تخدم غير بهذه البارتي اللي منا. وهنا حتولي يكون عندك ان سول رياكسيون انكونو اللي هي تي. كي مدلك ان بار ارتيكولي، يعني تكون عندك بار وحده وبار منها واحده اخرى مربوطين في بوان. هذيك البوان حتكون ارتيكولي. العزل تاعها كيفاش حيكون؟ كيما هذا، يعني حتعزلها وتخلف لك ان سول رياكسيون انكونو اللي هي ار. الابوي سامبل، ابوي سامبل هو الشكل تاعو جاي مثلث وفيه 3 دوائرات. كي نروح نديرو شيما ايكيفالون تاعو راح يمدلنا ان سول رياكسيون انكونو اللي هي ار تكون فيرتيكال. دوكا نفرضو هذاك ابوي سامبل يمدها لكش فيرتيكال، يمدها لك اوريزونتال، يعني هذا الشكل تاعك راح يقلبه لك كيما هاك. شيما ايكيفالون تاعو راح يكون كيما هذا بصح وشنو بالمقلوب، يعني حتجيك هكذا. راح تخرج لك هكذا. نروحو ابوي دوبل. ابوي دوبل الشكل تاعو جاي مثلث وفيه دائره، دوائره صغيره هنايا. شيما ايكيفالون تاعو راح يمدك دو رياكسيون انكونو ار اكس و ار ايغريك. وثانيك عنده تسميه ابوي دوبل، عنده تسميه اخرى اللي هي نقولها ارتيكولاسيون ولا ابوي دوبل، عندهم كيف. انكاسترومون. انكاسترومون راح تصيبوه. شفتوا الدار تاعكم دي فوا نصيبو فيها بالكون خارج، هذاك البالكون خارج هو نفسه انكاسترومون. لا شيما ايكيفالون تاعو راح يكون فيه 3 رياكسيون، عندك وحده ار اكس ورياكسيون ار ايغريك، وعندك ثانيك رياكسيون واحده اخرى هي تاع المومون. فوالا دوكا ندوزو ان اكزرسيس باش تكونوا فهمتوهم. نبداو ابليكاسيون واحد. يقول لك ديتيرميني لو شيما équivalent du système mécanique. Deuxièmement, on va écrire des équations d'équilibre statique et résoudre le système. Attends les données M est égal 1000 newton fois mètre. Attends F est égal 200 newton. Ou alpha est égal 30 degrés. كما نشوفوا في السيستم تاعنا عطانا هنايا كاسترومون مابليكي بوان A، وعطانا une force F inclinée تساوية alpha appliqué au point B، وعطانا مومون مابليكي بوان C، وعطانا لي ديستونس. نبداو نحلو في التمرين تاعنا. اول سؤال طلبوا مني في التمرين قالك ديتيرميني لو شيما ايكيفالون دو سيستيم ميكانيك. حنا السيستم تاعنا كيما شفناه من قبيله قلنا فيه انكاسترومون وفيه فورس انكليني اف وفيه مومون. نعاود نرسمو هنا بالخف.
هنا باش دير شيما ايكيفالون تاعك تاع انكاسترمون كما شفنا مقبله في الطابلو. قلنا انكاسترمون عنده دو رياكسيون ار ا اكس و ار ا y وعنده مومون. يعني حتجينا كي نحبو نرسموها تجينا هكذا ار ا y ار ا اكس وعندك منا المومون اللي هو ام ا نسموه. عندك لا ديستونس من ناحية هنا من السي حتى البي، وعندك لا ديستونس من البي حتى الأ. من البي حتى الأ هي 1.20 ومن البي حتى السي هي 1 متر. ونخيرو اتجاه اللي حنخدمو عليه المومون تاعنا اتجاه الموجب. بعد ما درنا الشيما ايكيفالون تاعنا قالنا السؤال اللي موراه يقولك écrire des équations d'équilibre statique et résoudre le système. حنا قلنا des équations d'équilibre كاينين ثلاثة: la somme des forces y تساوي صفر، و la somme des forces x تساوي صفر، و la somme des moments f par rapport à quelques points est égale à 0. دوكا حنا هذاك حنابليكيوه في هذا السيستم تاعنا باش نقدروا نحلوه السيستم. بس قالك résoudre نجبدوهم كامل لي زيكواسيون تاعنا. عندك الأولى لا سوم دي فورس إكس تساوي صفر، يعني عندك ار ا إكس زائد دوكا هنايا عندك اف لازم ديرلها لا بروجيكسيون على الإكس ولا ديرها لا بروجيكسيون على الإيكغيك. كيما هنا لو كان نديرها بروجيكسيون تخرج لي هذه هي اف إيكغيك، وهذه لو كان نديرها بروجيكسيون على الإكس حتخرج لي اف إكس زائد اف إكس تساوي صفر، يعني ار ا إكس تساوي ناقص اف إكس وتساوي ناقص 200 مضروبة في كوسينوس 30. ار ا إكس تساوي ناقص 173.20. ندو 3 أرقام بعد الفاصلة. دوكا موراها نروح نديرو لا سوم دي فورس إيكغيك تساوي صفر. عندك هنايا ار ا إيكغيك، عندك هنايا زائد اف إيكغيك تساوي صفر، يعني ار ا إيكغيك تساوي ناقص اف إيكغيك. خرجنا النتيجة ناقص 100. دوكا موراها نروحو ليكواسيون طروازيام اللي هي لا سوم دو مومون اف بارابور كالكو بوان ايت ايكال ا زيرو. دوكا حنا نشوفو لي بوان اللي تساعدونا. حاب تخدم في هذه البوان ولا تحب تخدم في هذه البوان ولا تحب تخدم في هذه البوان، خدم البوان اللي حبيتها. حنا نخدمو في بوان ا تجينا ساهلة بزاف. هنا نديرو لا سوم دي فورس بارابور ا ايت ايكال ا زيرو. واش حتخرجنا؟ تخرج لنا ام ا زائد اف إيكغيك مضروبة في 1.20 زائد ام تساوي صفر. قلتلكم بلي عندك ام ا بس حنا درنا المومون دي فورس بارابور ا درناه هنا، يعني عندك ام ا زائد اف إيكغيك مضروبة في لا ديستونس بالإشارة بالناقص، بس لا راح تدور عكس اتجاه الحركة. اتجاه الحركة خيرناه من هي راح تدور عكس اتجاه الحركة، زائد لا فورس لو مومون او بوان سي نسموه ام سي تساوي صفر. و ار ا اكس و ار ا يكراك و الاف اكس تروح بالزيرو. علاش؟ باسكو ما عندهمش لا ديستونس، راهم كامل يجوزوا على النقطة ا. المومون مادام المو نعرفو بلي هو القوة في الذراع، هنا الذراع ما عندهمش الذراع تساوي صفر. دوكا المجهول تاعنا هو ام ا. نجدو ام ا واش تساوي، هي اف إيكغيك مضروبة في 1.20 ناقص ام سي، هي 200 في
سينوس 30 في 1.20 ناقص ام سي اللي هي 1000. خرجت لي ناقص 880 نيوتن في المتر. هكذا كنا كملنا ابليكاسيون نيميرو 1. دوكا راح نشوفو ابليكاسيون نيميرو 2. عندنا هنا ابليكاسيون 02. يقولك une barre AB du point négligeable. Point B un appui double. Point C câble CD. Point A force verticale F égale 10 kN. عندنا B تساوي 2 متر وعندك طول BC تساوي 1 متر. Première question قالك établir le schéma équivalent de la barre AB. Deuxième, écrire les équations d'équilibre statique. Troisième, calculer la valeur de la réaction en B et de la tension dans le câble CD. نبداو نجاوبو على الكيستيون الاولى اللي قالك établir le schéma équivalent de la barre AB. هنا عندنا لا بار AB تاعنا. هنا في لابوي دوبل حتخرج لنا دو رياكسيون، حتخرج لنا R B Y وحتخرج لنا ثانيك R B X. وثاني كنديرو هنايا الكابل في شيما ايكيفالونت حتولي عندنا فورس نسموها تي. وهنا عطانا الزاوية اللي هي 30، يعني هذه 30 هي نفسها هنا ونفسها هنايا. واذا حبينا 30 نخرجوها مع التي نقدروا ثاني نخرجوها مع التي، نرسمو معلم. هذه الزاوية حتخرج لنا هنايا 30 وهذه هي نفسها هنا 30. ثاني كاينه عكسها، لازم نديرو لا بروجيكسيون تاع الاف باش يجينا الخدمه تاعنا كامل ساهل. بروجيكسيون تاع الاف بروجيكسيون تاع التي. بروجيكسيون تاع الاف حتخرج لنا منا كاينه اف اي ومنا حتخرج لنا كاين اف اكس. الزاويه هذه 30 حتخرج لنا هنا. هذه هي الشيما ايكيفالون تاعنا. حاجه دوزيام قالك اكري لي زيكواسيون دو اكيليبر ستاتيك. نبداو 2 لي زيكواسيون de l'équilibre statique. عندنا الأولى إيكواسيون الأولى لا سوم دي فورس إكس تساوي صفر. اللي هنا حنخرجو كامل لي فورس اللي عندنا فورس الأولى هي ار بي إكس، وعندنا الفورس الدوزيام اللي هي تي ناقص تي إكس تساوي صفر. ار بي إكس تساوي تي إكس. زيدو الثانية لا سوم دي فورس إيكغيك تساوي صفر. يعني هنا واش عندي اف ناقص اف، عندك زائد تي اكس زائد ار بي إيكغيك تساوي صفر. هنا ما نقدروش نحلوها، عندنا هنايا دو انكونيو ما نقدروش. ندوزو ليكواسيون اللي موراها اللي تقولك لا سوم دي مومون اف بارابور كالكو بوين ايت ايكال ا زيرو. هنا نشوفو النقطة اللي حنخيروها. هنا لو كان نخيرو النقطة بي راح تروح لنا ار بي إيكغيك وتروح لنا ار بي اكس، تبقى لنا تي وتبقى لنا البي. يعني بلي هذا حيروح لنا بالزيرو، تبقى لنا غير تي والبي. نقدروا نخرجوا تي، اذا خرجنا تي نقدروا نخرجوا ار بي اكس ونقدروا نخرجوا ار بي ايكغيك. سما هنا حنديروا لا سوم دي مومون اف بارابور بوين بي تساوي صفر. دوكا نشوفوا القوه كامل اللي عندنا. اول قوه اللي عندنا هي عندك نخيروا الاتجاه تاعنا قبل، نخيروا هذا الاتجاه الموجب، يعني حتخرج لنا مومون اف بارابور ا بي زائد مومون تي بوين سي
نسموه تي سي بارابور او بوان بي تساوي صفر. لا سوم دو اف بارابور ا بي، واش عندك لا سوم؟ عندك غير اف ايكغيك، اف اكس ما كانش، كان غير اف ايكغيك، يعني هتخرج لك في الاتجاه الناقص، ناقص نشوفو اتجاه فوالا، اتجاه ناقص ناقص اف ايكغيك مضروبة في البعد اللي هو 2 متر زائد تي سي مضروبة في واحد، البعد تاعها سي بي هي واحد تساوي صفر. من نخرجو تي سي واش تساوي؟ تساوي لنا اف ايكغيك مضروبة في 2. تي سي واش تساوي؟ اف مضروبة في كوسينوس 30 باسكو الزاوية راهي من، في كوسينوس 30 مضروبة في 2. دوكا تي سي تطبيق عددي، الاف عطاه لنا الاف عطاه لنا 10 كيلو نيوتن، عشرة جذر 3 بالتقريب. تي سي واش تساوي؟ هنا نديرو امبليك 17.32 كيلو نيوتن. اذا عندك كيلو نيوتن نزيد دير رقم واحد اخر موراها، دير 3 ارقام بعد الفاصلة. هذه هي تي سي تاعنا. بعد ما خرجنا تي سي دوكا الحسابات باقي يجونا ساهلين. تي سي عوضها هنا وعوضها هنايا. هنايا لو كان نخرجو ار بي ايكغيك واش تولي عندنا؟ ار بي ايكغيك تساوي ناقص تي سي اكس زائد اف، يعني ار بي ايكغيك واش تساوي؟ اف اللي هي 10 ناقص التي صبناها 17.28 مضروبة في سينوس 30. ار بي ايكغيك تساوي، عفوا هنا درتلكم غلطة دوكا مني انتبهت لها، هنا ماشي تي اكس، هنا نورمو تي ايكغيك، فوالا نورمو هنا تي ايكغيك، وهنايا حتولي عندنا كوسينوس. طاحت لي ناقص 4.99، يعني بالتقريب ار بي ايكغيك تساوي ناقص 5 كيلو نيوتن. بعد ما صبنا ار بي ايكغيك نروحو نحسبو ار بي اكس. ار بي اكس واش تساوي؟ تساوي لك تي مضروبة في سينوس 30، يعني ار بي اكس تساوي التي 8.66 كيلو نيوتن. دوكا بعد ما صبنا ار بي اكس و ار بي ايكغيك نروحو نحسبو لا رياكسيون في ار واش تولي عندك؟ تولي عندك ار بي اكس مربع، ار بي اكس مربع زائد ار بي ايكغيك مربع، ونديرولها الجذر تاعنا، يعني هي جذر 5 مربع زائد 8.66 مربع. النتيجة تخرج لنا بالكيلو نيوتن. خرجت لنا 9.99 بالتقريب، تخرج لنا 10 كيلو نيوتن. وهنا نكون وصلنا آخر حصة، إن شاء الله تكونوا استفدتوا معايا. ما تنساوش ديروا لي جيم وبارطاجيو بصحابكم اللي ماهمش فاهمين. بون كوراج، إلى اللقاء.